via Ennis. Donc تويكا جت حذينا وفاء دونك على راج بنت الدار وفاء مش اول مره تجي حذينا دونك اون سانتيريس بوكو لي زيفينمون اللي قاعدين نتحضروا فيهم ذاك اللي راج يخدموا ياسر على الشونجمون كليماتيك ويحاولوا يوعيوا الناس بالحاجات اللي قاعده تصير وبالامبورطونس اللي احنا زلنا نقفوا يد واحده على الشونجمون كليماتيك ونحاولوا نوعيوا الماكسيموم كو سوا كبار ولا صغار. هذيك علاش اليوم حذينا وفاء باش تحكينا على الدورة الرابعة للمرافعات الوطنية من أجل المناخ. صباح الخير وفاء. صباح النور. ميرسي encore une fois على الدعوة الإكسبريس أفهم مرة أخرى. دورة رابعة للمناخ، دورة رابعة للمرافعة من أجل المناخ، تنظمها للسنة الرابعة على التوالي منظمة رئاسة تونس. كل دورة كانت في السنوات الفارطة عندها التيماتيك متاعها، عندها الموضوع متاعها اللي كانت تخدم عليه. هي الفكرة متاعها اللي ديجا الشعار متاعها أحكي كلمة، أحكي مناخ. هي نحب نحث الشباب معناها باش نعطيهم مساحة باش يتكلموا على المشاكل المناخية في تونس. الدورات الفارطة كانت المشاركة متاع الشباب في الدورة الأولى كانت مفتوحة، الشباب الكل يحكي على المشاكل اللي راها مناسبة ولا اللي راهو ينجم يحكي عليها. في الدورة الثانية كانت عندها توجه أكثر للشباب محامين محامين الشبان، وكانت مرافعات اللي كانت ياسر هامة وحتى اقتراحات. نذكر منها في الدورة الثانية تم اقتراح ضم جميع مجلات كيما البيئة ومجلة الماء في ترسانة قانونية واحدة. كانت فما معناها عديد الاقتراحات اللي كانت ياسر قايمة ترجمة تونس كم تخدمت عليها، معناها حتى المخرجات متاع كل دورة عندهم قيمة كبيرة عنا نحن. الدورة الثالثة نذكر اللي خدمنا على كل ما هو اجتماعي سيو ايكونوميك واقتصادي معناها والامباكت تاع شونجمون كليماتيك على المجالات هذوما. حكينا في الدورة الفارطة على الفقر والمناخ، الهجرة والمناخ والجندرة والمناخ. وكان ديما المشاركة في المرافعة سو فورم دو جروب، مجموعات عندهم نفس التيماتيك، يكون عندهم نفس المرافعات معناها يدوروا في نفس الموضوع، وفي الاخر يكونوا عنا فايزين على كل مجموعة. السنة في الدورة الرابعة حاجة شوية سبيسيال. علاش؟ على خاطر شنو سبيسيال في الدورة الرابعة؟ نذكر باش تخدموا أكثر على الجندرة. لا مش تخدموا على الجندرة، هذه حاجة خدمنا عليها عمول. مي كيما حكيت لك المرة اللي فاتت سارة اللي نحن عنا في كونتكست نوعا ما سبيسيال. احنا ماشيين 2020 اللي هو العام الجاي. 2020 ديما نرجعوا نحن ناخذوا ان كونسيديراسيون الكونتكست انترناسيونال اي ناسيونال. صحيح. عندنا الكوب ان شاء الله الجايه رانا نحكيو على الانديسي وثيقه المساهمات الوطنيه في مجال التغيرات المناخيه، لازم باش يتم التحيين نتاعو باش نرفعوا من المساهمات التونسيه نتاعنا. دونك نحن شو قلنا؟ لازم نتم المراجعه نتاع المجالات المتاثره بالتغيرات المناخيه اللي هما 4 بالطبيعة: الماء، الغابات، والطاقة. بالطبيعة ما ننسوش النفايات اللي هو موضوع هام ياسر وطرحنا مرة اللي فاتت. صحيح، وحكينا فيه برشا. باش يتم مراجعة ال4 قطاعات هذوما في 4 مجموعات نتاع الشباب باش يتقدموا. ديجا الفورمولير معناها مفتوح معناها للشباب، مازال اليوم يتم الغلق نتاعو، عنده قريب شهر معناها مفتوح وجونا برشا معناها. دونك اليوم آخر نهار باش ينجموا يشاركوا في المرافعات هذه. دونك اللي يسمعوا فينا تويكا ويحبوا يكونوا محاضرين في البليدويي هذيا باش يحكيوا اكثر على الكليما، دونك ينجموا يمشيوا يعمروا الاستماره. وين نلقاوها؟ على الباج فيسبوك نتاع لورغانيزاسيون راج تونيزي، جو سيكتبو راج تونيزي، يلقاو ليفينمون اللي هو ان شاء الله باش يكون 22 مارس في دار الثقافه ابن خلدون. مازالت من الافتتاح نتاعها حابين ندشنوها معناها بالليفينمون نتاعنا الكاتريام كونكور بليدويي. كما قلت راهو باش يتم المرافعات السنة على 4 محاور رئيسية كما قلت: الماء، الطاقة، النفايات والغابات، اللي هما باش المخرجات نتاعهم اش حابين الفكرة الشباب هذايا يعطينا القراءة نتاعو في الاستراتيجيات الموجودة وشنو هما يحبوا يكون موجود. يوصل صوته معناها هو في الخلاصة لازم يوصل صوته معناها باش يحكي ويكون عنده رأي في القطاعات هذوما اللي متضررين ويضروا التغيرات المناخيه، خاصه اللي هو معناتها باش يعيش في المناخ هذا ومن حق الاجيال القادمه. وذا سوجي حكينا عليه معرفته وفصلناه، اللي راهو احنا قاعدين نضروا مش كان في رواحنا، نضروا حتى في حقوق الاجيال القادمه اللي رانا. مش في بالك انت كي تطيش ساشي بلاستيك يقول لك شنو دخلني هنا، معناتها مازلنا في المرحله ذيك اللي نحن نطيشوا لي بوبيل بارتو، اللي نحن نخرقوا لي بوبيل بارتو هكاك، ما غير ما عندنا حتى وعي. الانانيه ذيك لازمنا نحيوها شويه، معناتها مانيش باش ننظر على العباد ولا نعطي
دروس لهنا، اما نخمو شويه في حقوق حتى اولادنا نحن نهار اخر. راهو العالم هذا ما نجموش نشريو بالفلوس، عالم اخر معناتها كان باش يمشي العالم هذا معنا وين باش نعيشوا معناتها. ديجا الديبا هذايا في العالم الكل مطروح، وحتى في تونس لازمنا نوعي. وصحيح ما عندناش صناعات كبرى اللي قاعده تخرج، يقول لك في تونس نحن ما عندناش معناتها الاندستري اللي قاعده تخرج في النفايات الغازيه اللي قاعده تضر. الوغ كو حتى النفايات العاديه انت كي تعيش لي باتري في الوسط معناتها في الشارع، ولا تعيش لي ساشي، ولا تعيش حتى الدخان معناتها كيكا، راهو يقعد سنين وسنين وسنين باش معناتها يتم خلينا نقولوا رسكلته طبيعيا. الوغ كو ياخذ برشا وقت. وحتى الثروات المائيه مهدة، الثروات الحيوانيه، الحوت اللي نحن ديجا ناكلوا فيه راهو يقعد توكسيك، وبعد ذلك بعد نقولوا شبيع عنا لي مالادي هذوما، شبيع عنا لي كانسير اكسترا، الوغ كو نحن سبب فيه سبب مباشر. بالضبط، هذيك عليه مرافعة هذه موجهة بصفة مباشرة للشباب. الشباب عليه خاطر دوره مهم ياسر من شيرة باش يعطي رايه في الاستراتيجيات والواقع اصلا التونسي معناها في كل ما يخص البيئه والمناخ باش يعطي رايه. وما نساوش راهو الشاب هو حتى عملنا له كانت المشاركه نتاعنا من طفل عمرها 18 سنه، ما نساش حتى السبيتش نتاعها كان ياسر محليه. دونك نعطي فرصه للشباب على خاطر الشباب دوره باش يعطي رايه في الواقع التونسي وفي البيئه معناها بصفه عامه. وزيد هو ما نزلش الامباكت نتاعو هو معناها ولا شنو هو ينجم يعمل الشاب التونسي باش يحكي في دارهم في الانفيرونمون نتاعو في المحيط نتاعو، سواء في القرايه سواء في غيره. دونك هذيا فرصه للشباب، انا ندعوهم باش يحضروا، باش يكون عندهم كلمه. راهو نحن ملزمين كدولة تونسية باش نرفعوا من المساهمات نتاعنا باش نقلصوا من مشكلة التغيرات المناخية. هذا كل ما يتغير كان بالتغيير كما قلت انت معناها بالعادات نتاعنا اليوم اللي قاعدين نمارسوا فيها، من تلويح زبله، من البطريق الملوحين، من غيره معناها. دونك كان ما نديرش نغيروا من رواحنا من عاداتنا راهو حتى شيء ما يتغير. دونك جو فوز انفيت انكور اون فوا لو 22 مارس ان شاء الله. دونك لو 22 مارس في دار الثقافه ابن خلدون، واليوم اخر نهار باش نجموا تشاركوا فيه. وحتى اللي ما خلطوش ولا ما يحبوش يشاركوا ينجموا يحضروا عليك ويكتشفوا اكثر ويشوفوا العبيد اللي قاعده تشارك شنو قاعده تحكي معناتها علاش ليه. خاطر نتصور ايفينمون مفتوح للجميع هكا ولا ايفينمون هو مفتوح للجميع. ومن بعد ديما نحن نستغلوا الفرصه نهار الكونكور بليدويين بعد معناها السبيتش نتاع لي بارتيسيبون الكل يكون عندنا حصه نتاع اوبن مايك معناها الحاضرين الكل باش يعطيو فيدباك. بالضبط، خاطر ديجا حتى جوري اللي حاضره نذكر اللي هما ممثلين على المختلف القطاعات اللي نحكيت عليهم من نفايات وماء وغابات ومنطقه باش يكونوا يعطيو ليفالواسيون نتاعهم للسبيتش نتاع لي بارتيسيبون. اي اوسي باش تكون حاضره معناها من اكسبيرت بليدواري مدام مريم ان شاء الله اللي هي elle va assurer معناها une session تاع كوتشينغ للبارتيسيبون باش تحاول تعاونهم على لي تكنيك نتاع المرافعه اللي باش يكون عند المشاركين. على خاطر في سنوات الفرطه لاحظنا بصراحه اللي يجونا شباب محليهم كما قلت صغيرين نتاع 15 سنه وكل شيء يبدا عندهم سبيتش تيمون محلي وكلام قوي، مي ديما عندك دي تكنيك ما نساوش نتاع المرافعه هما اللي يمكن ياثروا في الفرصه هذه اللي هما يتعلموها مع الشيء معناها. دونك هي باش تكون حاضره الجوري مع بارمي لي جوري باش كيما قلت في الحصه نتاع الاوبن مايك باش يكون فما ديبا مفتوح ديما، وحتى نوصلوا حتى من الحاضرين يطلعوا ويعطيو حتى كيما نقولوا نحن الكلمه نتاعهم ولا خطاب نتاعهم للعباد الكل. دونك مرحبا بكم انكور اون فوا لو 22 مارس معنا. عايشك وفاء، ميرسي بوكو اللي كنت حاضره معنا عن منظمه راج باش تحكي ولا حكيت لنا على الدوره الرابعه للمرافعات الوطنيه من اجل المناخ. دونك نذكركم مره اخرى السوفي تدخلوا على الباج فيسبوك راج تونسي تلقاو الابليكيشن كول ولا الفورمولير هذيك ولا الاستماره تنجموا تعملوها باش تشاركوا. توا وقايت فلاش بورس بعد شويه باش يكونوا حاضرين ضيفنا باش نحكيو على ليدوكاسيون اوترومون. قعدوا معنا باش نعرفوا اكثر دي ديتاي افيك قيس سباعي وهاجر بشير بعد شويه.